لازم تكون عندك دار. هاي مين اللي يحوس على دار؟ سي ابعث واش حبيت من الاخر. على هواك اللي دار وديري اللي عجبك. clandestin بصح ما نرفدش الورد في الليل انا. voilà هاي الهضرة هاي الهضرة هاي الهضرة. كيفاش نسمو البغرير بالشينويه؟ بغرير صامت. سيداتي ونسي وسادتي، مساء الخير عليكم، مساء الخير على سلامتكم. مع سلامتكم معنا، j'espère راكم en forme، j'espère راكم بزاف، j'espère راكم برشا، راكم حاطين روحكم كيما لازم الحال وراء الشاشة تاعكم باش تتبعوا البرنامج الترفيهي اللي حيسمع لكم باش bien sûr تكملوا الجمعة تاعكم كيما لازم الحال. هو كان ثقيل ثقيل، كان لوبيا لوبيا، كان كارنتيطا pour certains، كان بزاف حوايج pour d'autres. بالتالي حنا اليوم السهرة تاعنا تدينا حتى 12 تاع الليل مع l'équipe كامل تاع la Dream Team وال magnifique public تاعنا اللي جانا هنا ولهيك وهنايا. La magnifique moquette, la magnifique moquette, faut dire qu'il faut saluer toujours l'équipe déco اللي كل خطره يحوسوا باش يديروا لنا حوايج ممتازين. اليوم عندنا un décor penché دار عقبه assez spécial تدينا عند Algérie Poste، ما تعرفوا اكثر التفاصيل. بالتالي ديروا لنا التسميقه اذا سمحتم. مع الاول un grand sitcom دار حاله ال saison الاولى، دار حاله ال saison الثانية، دار حاله باش بوجهه بالضحكه تاعو بشعره كي يطرطق، بصح اليوم ولمهولنا محمد بن محمد في ال vendredi ماشي عادي. متعودين بالك زمان امجاد الجاهلية كنا نتفكروا ونسمعوا في الاذاعة الوطنية بكري في سنوات، يا سلام عليه. وبالتالي من بعد مشى لعالم تاع الجرائد، مشى من بعد عالم تاع les magazines، مشى عالم تاع les défilés، ودوكا راهو في عالم تاع التلفزيون. دير يدك في يدك وعيط له، هو مسيو نعيم سلطاني. ال vendredi ماشي عادي، فرصة أخرى دائما وأبدا توصل الفرقة تاعنا أنا وباش تكون فرصة باش نقدموا لكم لينا بودراع في ال vendredi ماشي عادي. صوت من اروع الاصوات تانيك اللي تعرفها الساحة الفنية تاعنا من بين شباب تانيك وما الاخرين اللي كنا عرفناهم في واحد الحصص تانيك، بصح اليوم راح نشوفوه في un autre visage، راح نشوفوه اليوم في ال décor penché، راح نشوفوه النهار اليوم في ال casting pub، mister شمس الدين فريكلان. حبيبي جنس اللطيف واحد اخر، ممثلة الاخرى اللي عندها بزاف ما بناتش، ومنها من اليوم اللي حبينا باش تكون هنا l'émission تاعنا spéciale باش تكون هي شعارها وينك وينك يا صوفيا يا عدون. هيا بالتالي نبداو، راهم ملاح راهم واجدين، حنا ندخلوهم بالواحد بصح هادو spécial puisque ال vendredi تاعنا ماشي عادي. هيا بكما لازم الحال الثنائي تاعنا. اسلام وعدوله. ممتاز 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 ممتاز، تعرف بكم. Ça va صوفيا، واش راكي؟ Ça va، وانت لاباس؟ الحمد لله. واش راهم جدتكم؟ واش راهم نتوما؟ Ça va. مرحبا بك، ربي يعيشك. لينا، الامور راهي لاباس؟ Ça va super. Super super، c'est gentil. اليوم راح نشوف شمسو في الدار العقبة comme y a pas. اليوم في الدار العقبة راني تاكل عليك، ما بينش علي، بصح راني تاكل، راني شايفك مع الشكاير هذوك، والله اعلم راني شايف. Surtout مع البيري. Surtout مع البيري، صحيت صاحبي. على بالكم باللي في وسط l'émission de temps en temps، de temps en temps، donc احنا نديروا فيها بعض البحوث ولا بعض ندخلوا في quelques pages فيسبوك ولا انستغرام ولا تويتر تاع certains invités. الله. احنا نديروها تاع certains invités. الله. محمد بن محمد صديقي. الله يجيب الخير. راح نقدم لك دوكا هديه، حب يقول انتقاد شخصي direct تاع روحنا، حاش حنا دخلنا la page تاع واحد يخدم معانا وحنا on a été interpellés par واحد الصورة من اروع ما يكون. عباك شغل حنا نوض الصباح لقينا بين. شنو هذا؟ اش كاين؟ شو صاري؟ ما فهمتش. دقيقة، ريح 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 خويا، ريح ريح خويا، ريح ريح. هذا وين بدا الناس اللي فيها. الصباح انا مع روحي لاباس، جاي ندير ال tournage تاعي لاباس، حتى نلقى واحد ما فهمتش. كنت انا allô l'équipe، شفتوا شفتوا؟ قال لك c'est bon، صيدناه. صح، اعطونا نشوفوا الاولى باش تفهم. شوف هذه، شوف شوف الاولى. راح نعطي خويا الكلمه، نعطي خويا الكلمه. اسمعني، قبل الكلمة كاينه حاجه. Oui. راه متصور في الليل. Oui هي. ورافد ورده. Oui. وقاعد في بنك. إيه. تما راه يقارع. ما نعرف، normalement يقارع، normalement. لا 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 لا، هذا عدوله كي كان على ديدانو. صحيت عدوله، الله يرضى عليك. بطل. برك. بطلت. ما عدولة. نعرف، بالك ربما parce que تصرى يكون واحد كاش صامت نسموه هكذا، هب لك قال لك يرحم باك لازم التصويره تاعك ولا parce que واش خداك يعني في وسط الليل، ومن بعد دخلنا في التعاليق. الورده، حكينا على خليني الوردة. خليني قرايت التعاليق. شوفي صوفيا، ركزي لي على التعاليق. نبداو التعليق الاول. شوف هذا التعليق الاول، انا شكيت في السيد انا هذا. تفضل. ما تبانش الورده في وسط الجنان تاع قلبك اللي معمر بالخير والورد والياسمين. جنان ها. اسمع، سامحني. جنان. راهو يحوس عليه، قال شكون هذا؟ صديقي، اريح. مالك مالك؟ اقعد اقعد اقعد. حبيت نقول برك صديقي، السيد هذايا قدا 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 بزوز قدا دراري، شحال عندك؟ كاين. كاين يعني كاين. ولفت انتباه صديقي باللي هذا c'est bon وشني هذا commentaire، عيط ال commentaire. Bien sûr، لازم. Deux commentaires، هذا عيط commentaire واحد اخر ليك deuxième. ايوا. سبحان الله، شوف هاد الورده راني شايفه عند اسلام paraît-il. Alors حنايا قال لك شغل FBI، on veut plus de preuves، on veut plus de preuves يا جماعه. بصح كاينه حاجه. Oui. راك في البليده اخويا. اقعد خويا، اقعد خويا، اقعد، ما كاين لا بليده لا صوت. اعطيني الصورة تاع صديقي وحبيبي اسلام. هات يا سيدي بالورده. هيا هذا هذا هذه الورده. انا ما نمدش الكلمة العادل، نمدها الاسلام parce que على بالي الاسلام il est raisonnable، mais اسلام ما يدريبليش، اسلام يقول لك direct. كيما. يقول لا لا تدريبلي دريبلي. انا ما شفتش البالون. اسلام، ارحم الشيخ، فهمني في هذه، كاش واحد صمت عليك وما فهمش واش كاين، واش في الليل ورده واحدة واش كاين، فهموني يا ايه هذا الله في ديك déclarer ديك راح déclarer. راني جاي، راني جاي يا خويا. هي في الحقيقة احنا تصورنا بزاف مع الناس، الحمد لله يا ربي، شرف كبير. وما هذيك الورده هذه. واحد جاب لي ورده، قال لي يا خويا هاك تصور لي مع الورده هذه. اه صح. هذا ما كان. C'est bon. خلاص. صح سيدي، معليش، صباح عادي اخي، الامور bien. تصورت. يعني حبيت نسقسيك، ما نقدروش نبداو l'émission normal؟ خطره تطيح، خطره تصدمنا بورده، ما فهمت والله ما فهمت. والله ما jamais تصورت الخطرة الاولى. بورده. ما نتصورش. صح، عنده الحق محمد. ورده التاليه. في الليل، في الليل، والدار على بالهم بلي كنت قارع. ماشي في الليل، كانت 7 قبل. هيا هيا. في الليل ولا ماشي في الليل؟ في 7، في 7، في 7. هيا روح في 7. S'il vous plaît, après que le temps que je vous explique. Donc le premier mot Oui. à deviner, le premier de غنية. غنية سوبر معروفة du super grand chanteur الله يرحمه. صح. سهلة سهلة. خلاص normal جبتها. ما نديرش ليك. super grand معروفة. C'est bon، نبداوها. البس ال casque تاعكم. Donc الاولى. شدوها chapeau. C'est bon، صحيبي، صحيت صديقي. انا عجبوني هذو اللي يقولوا لي باينة، كنحبطوا لهنا والله ما يدير والو، mais معليش. واعرة واعرة. باينة. وما نستعملش يدي كاع. Bien sûr، انا هكذا وكذا. هكذا. نبداوها اول مدام صوفيا. طال غيابك يا عيط عيط parce que ماني نفهم والو. طال غيابك طال ل ها؟ طال. عاود. طال. طال. ضربه ضربه. طال. ضربه. طال. طال غيابك يا غزالي. عاود la dernière. ايوا. طال غيابك يا غزالي. تيل. طال غيابك. تيل المرة الجاية. طال غيابك يا غزالي. عييت عييت. تيل المرة الجاية. ما تجيبهاش. طال غيابك يا غزالي. طيل المرة الجاية. با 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 با. تيل تيل. حلي فمك حلي. تيل تيل المرة الجاية. عاودوا. تيل المرة الجاية. تيل تيل المرة الجاية. طير. تيل تيل. تيري تيري تيري. تيل تيل تيل. ديري. تيل المرة الجاية. ديري ديري لي كيما تبغي. الجاية. لا حق مليح. ها ديري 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 كيما تبغي. ديري كيما تبغي. ديري كيما تبغي. با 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 با. ديري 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 كيما تبغي. تيري ديري تيري ديري دي. ابني لي دار يا خويا، ابني لي دار. نعاود لك حياتك، نعاود لك حياتك، نعاود لك فصادة. عاود. نعاود فصادة. كاع كلش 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 ثاني. ديري ديري تيري تيري كيما ديري كيما تيري هيما كيما تبغي. تيري هيما تبغي. ديري كيما تبغي. يما يما يما. شو تيري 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 يما الماء تبغي تربحي. ماشي انا والله ما نكذب عليك، mais normalement تيري الماء تربحي. تيري الماء تربحي. الله عطاتني هديه ورده حمراء وبيضاء. لا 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 لا. تيري الماء تربحي. هضري هضري. شوفي حنونه، شوفي سمعيني، تيري الماء تربحي. شوفي حنونه. تيري الماء. شوفي حنونه ديري كيما تبغي. صافي ميت. تيري الماء تربحي. شوفي حنونه ديري كيما تيري الماء تربحي. ديري كيما قلت لي. شوفي حنونه ديري كيما تبغي. تقول لي هذه وميت سير. طال غيابك يا غزالي، طال غيابك يا غزالي. يا بابا عاود اقلب اقلب. هاي يلا. طال غيابك يا غزالي راكي طولتي الغربة. هيا. صاي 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 صاي. Bon خيري. لا هذا. OK. اختيار منطقي. حاضر كان كميني تقبيلي تانا. نبدا. تفضل. أبابي نوبة. افافينوفا. افهمها كيما حبيت، افافينوفا. و علاه. شوف، هافافينوفا. هبابا. هافافا. هفافا. ها. ها. هافافينوفا. هفافينوفا. ها لينا. هفافينوفا. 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 هكا يا اخي. هفافينوفا. القرابة. هفافينوفا. القرابة عاوده. هفافينوفا. القرابة عاوده. شحال حب قرابة يعاود يبني. غنية هذه غنية. هفافينوفا. افافينوفا. شحال تحسب كل سبب زوار؟ قال لك دوكا هو قال هذا حي هذا اللي غنيها. دوكا او يذبح فيه. افافا ينوفا. افافا ينوفا. حبيت انا اكبر معاك جلطي. افافا ينوفا. خنوفه. افافا ينو حبنا احب. هذا بينوفا. عينيك. هذا فا ينوفا. حفافه. هذا فا ينوفا. هذا فا ينوفا. هذا فا ينوفا. لا يا هذا فا. هذا فا. هذا فا ينوفا. حلوفه. مازال هذاك deuxième couplet. هذا هذيك كي راح للغابه وحدها هذيك السندو. هذا فا ينوفا. ها c'est bon fort. على حسب شعر طول الحكاية باش تلعبوا على بالي. افافا ينوفا. عاود. افافا. افافا. افافا ينوفا. افافا. افافا نوفا. افافا نوفا. خويا المدني. فا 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 نوفا. يوبا. نوفا. يوفا. بابا يوفا. ماشي باباك. افافا. بابا هيا بابا ينوفا. خبر عاجل. خبر عاجل. كنت نحسب خبر عاجل. خبر عاجل. Il a fallu نستناو l'émission رقم 11 تاع هاد الموسم باش la première fois نجيبو la bonne réponse. Bravo bravo. 11 émissions 11 émissions. با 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 11 émissions 11 مرة يمروا 77 واحد جازوا هنا واحد ما جابها يا ناس. كنا c'est tout à fait logique. البركة حتى انت كنت ما بالعاني. انا حبيت نفهم برك حاجة. افافينوفا هذيك نعرفها كيف ديري لها parce que كملي فيها قبايلي تما يقولوا افافينوفا. ينوفا voilà صحيح. حصتنا تحت شعار كما قلت لكم في البداية والمقدمة بالنسبة للاخت صديقه الاخت صوفيا، وينك؟ سؤال الحصة وينك؟ اي وينك؟ راني عند صوفيا. صحيتي. اي وينك؟ سامح انت هذه وين؟ يا حي. قولي لي واش يدير وهراني في تونس؟ او السؤال الثاني، وهراني في تونس واش يدير؟ قول لي كيف التعامل يعني بربي قول احكي لي يعني التعامل اليومي كيفاش يعني. عايش خويا. باش نقول لك تو هكا بصح c'est bien. Comment tu t'es retrouvée en Tunisie؟ خليني ت répondi على وينك؟ وينك؟ شفتك تمثيل رانا ملاح. Oui. شفتك animation. رانا ملاح. شفتك رانا ملاح. ما depuis que se passe-t-il؟ نحوسوا عليك دوكا في عند سليمة سواكري، وكيفاش ديروا؟ واش نجيبوا ال rideau؟ قولي لي واش كاين؟ خلاص راني هنا. est-ce que انت ما تظنيش باللي الانتاجات نقصوا ولا زادوا، ولا بالك كاين وقت وين دوكا شمسوا خرجوا de nouvelles têtes carrément؟ parce que كي تشوف exemple la production يلعب فيها محمد تاع ال production اللي لقينا فيها des nouvelles têtes، on est bien d'accord؟ بزاف les nouvelles têtes، entre autres محمد، on a découvert un personnage. Donc بالك دوكا les gens cherchent autre chose، mais en cherchant ولا نحوسوا ونمدوا la chance، c'est bien، mais si certains من قبل مازالهم الله الله، je vois pas علاش يعني. ها on est bien d'accord؟ C'est vrai، oui. واضح، حلل وناقش. ما فهمناش. صوفيا قتلتني بغير oui. Oui. Tu as raison. كانت عجبتها l'animation، عجبها التمثيل، دوكا ال chômage عجبها خلاص. عجب لا فوله في ال chômage مسكينه. علاش يا اخو؟ لا لا لا، ماشي عادي. احكي لي على السيد اللي راح vacances وقعد تما 3 سنين، احكي لي. لا درسه. صح، la véritable histoire. لا لا. لا خلعت. لا. اه d'accord، رحت خدام. واه. خدام. هي شو، لا خدام لا، هي مكتوب ربي. Bien sûr. هي باش تقول لي واحد من وهران لتونس صعيبه. Non، je rigole. صعيبة صعيبه، ما تركبش خويا، مكتوب ربي، هذيك هي tout court. هذا مكان. هذا مكان. عايش خويا، واحد فريكاسي سيدي، هات واحد فريكاسي، والو ما فيهاش. صح، clandestin هذا بتونس او clandestin هذا. بالك. Clandestin، بصح ما نرفدش الورد في الليل انا. Voilà، هاي الهضره، هاي الهضره، هاي الهضره. حطي نفسك في مواقف بايخه. ماهيش تونس خضراء بصح. بصح هو جاي يقلع غمه قاعد ثم. قاعد تما. شفت الشعر، شفت الشعر. اعطيني convocation تاع صوفيا وشمسو pour le prochain jeu. هاي صوفيا وشمسو. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. Donc بالتالي هنايا تخرج كلمة هي تقولها، تجيبها، تجي انت هنا تجيبها، وهكذا ندور. Donc في en 2 minutes يا درا انتوما هاد le duo، combien de bonnes réponses راح تجيبوا لنا؟ On est nous sommes OK، it's OK. نحاها، هو مديول هكذا، تقولي نحاها. C'est bon، on y va. Premier mot، le compteur، premier mot s'il vous plaît، dès l'apparition. Voilà، هاي راح الاول. راسي. راسك. راسي. الاراضي. هيا هيا. تراه اراه لي اراه لي. شتا. لا، لي تقطع شتا، اراه لي. ارد لي. ارد لي، يا هيا راح، شفتوا شفتوا، راح vite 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 vite، راح vite. Deuxième، ما عندك الاولى، ايوا هيا شمسو. ارى ارى. زيد. ارى غور ارى اور. ارى. Voilà، vite vite vite، ملاحة، très bien très bien، راكم ملاح. هاي troisième، ايوا. تينازا. تينازا. مليحة صوفيا، مليحه، ايوا ايوا. هياري هياري. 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 ماشي بيري، ماشي بيري. هياري. شنو هذه هياري؟ هي هياري هاريكان هاريكان هياري. هياري. FBI. هاريكان هاريكان. هذه c'est une ville، هذه c'est une ville. هياري. هياري. ايوا. هذه غزلة غزلة. غزلة. انا شفت، vite vite vite، بقى 30 ثانيه، بقى 30 ثانيه، ايوا. Explication. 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 ممتاز ممتاز ممتاز، ايوا ايوا. جديدة. ها. جديدة. كيفاه؟ جديدة. جديدة. اه هذه كاش عام، انا قلت la vérité. جديدة. دي جيجا. جديدة. Joueur هذا. هات. يا سلام يا سلام. محمد بن محمد ونعيم خويا اجاني. ممتاز. في معلوماتكم، الفريق الخصم. Parce que راهو خصم لمدة دقيقتين بركة، هما اصدقاء ليك وهنا راهو خصم من دقيقتين، جابوا 6 bonnes réponses، 6 bonnes réponses. Je pense que نهار اليوم c'est une émission de record. Parce que c'est la première fois que nous avons 6 bonnes réponses في les capteurs يعني pour dire la vérité. C'est la première fois, c'est la première fois. وانا remarquيت حاجة ما باش remarquيتها صديق عدوله، بعد مرور سنوات وسنوات تاع vendredi ماشي عادي. صح. طحنا من الصديق لازم يلعب هذا écarteur على العام. قولي علاه، كي عطاو له l'écarteur تقول لبس قاشر كيف كيف، عطاها هكذا تك تك normal، الاخرين كاع بداو يفهموا فيهم وكذا، هذا عطاها normal تقول لهم موالف. عطاها quand même quand même. يزي يزي عاد يزي عاد. Six bonnes réponses، لازم تجيبوا اكثر من 6 en 2 minutes. Non non، انت تانيك هو عنده مسؤولية. نبداو premier mot s'il vous plaît، le premier mot تفضلوا ال compteur يبدا. ايوا الاولى. طير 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 طير. ايوا ليغا ليغا ليغا. لا ليرا. شرب شرب قبل. ليغا ليغا ليغا. لا ليغا ليغا بليغا. طب غير بليغا ولا بليغا برك. ليغا ليغا البليغة ليغا ليغا. اهضر عليها صاحبي، اهضر عليها، اهضر عليها. ليغا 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 ليغا. هذه حاجة استعملناها كاع، انت استعملتها ثاني كاع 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 طولت فيها، كاع استعملناها. طولت فيها. ايغا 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 ايغا. ويدير هكا على الكوش. ها هاي احس احس احس. ايوا ريكي ريكي. نا ريك. لا عقل لا. هاي هي. قولي قولي قولي. S'il vous plaît ما كاش اليدين، s'il vous plaît ما كاش اليدين. ارقق ارقق. ايه ايوا ارنوس ارنوس. استان استان. ريحه. حاولت. انين ها انين انين انين. الرويطه. شنو هذه؟ الريطه. الغيطه. لا الريطه. يورطه. لا عليك يا رطيطه. يا الريطه الريطه. ايوه ايوه. وسلسل وسلسل. International check. هذه زاو اللي عن قريب راح تكون معنا في ال vendredi ماشي عادي. نقول لك حاجة واحدة، اليوم c'est l'émission des records يا جماعة. Nous avons déjà 6 bonnes réponses منا، nous avons 8 moins 1 parce que عطاها لك واحد يحب يقول 7 bonnes réponses. وشحال من خطره دوكا منذ بداية 2017 خويا نعيم حكمك واحد وقال لك عاوني نبني دار. والله يا الوف والوف. بصح الحكاية بين تبدا، واحد يبعث لك برية، واحد يبعث لك SMS، واحد تلاقيك في الزنقة، association تعيط لك، قول لي منين تبدا ونجو رايح، تفضل. لازم تبدا، لازم ثم لازم بفيسبوك. تبدا في الفيسبوك. لازم تحكينا. اسمع هذه شمس خويا، اسمعها. فيسبوك اسمعها خويا. لازم اسمعها، هذه راهي كيما حكاية القدس، كي تبدل ال profil تاعك دير التصويره تاع القدس، ما حنا هكذا نعاودوا فلسطين. بصح فيسبوك ماشي تاع يهودي تانيك، mais معليش روح برك. زيد قول لي كيفاش علاه تبدا في الفيسبوك؟ لانه باش ما عنديش فيسبوك انا. روح للسيبر. ما عندكش فيسبوك؟ ما عنديش. والله عندي ami انا معاك. ما عنديش. والله نهضر معاه نقول له صفيان ça va. ويقول لك ça va. والله ما انا والله لابس. ماشي انت اللي كنا نهضر معاك وقلت له كاع الاسرار ديالي انايا. ماشي انت ولا غير ما تقوليش حكيت له على كيفاه؟ ايه انت مهبول. ما عندكش. ما عنديش والله ما عندي، والله ما عندي. اسمعني قول لي ما عندوش فيسبوك يروح للسيبر. يعني شوف علاش حبيت انا فيسبوك. À travers les réseaux sociaux يتصلوا بكم. علاش حبيت فيسبوك؟ لانه باش يخطيونا الناس من هذيك تاع المعرفة. و كلمة معرفة. من كلمة معرفة. أو tu sais فيها المصداقية، فيها. فيها. يا اخي روح الفيسبوك ابعد، كاين ناس راهم يجاوبوا فيكم، هذا ما كان. OK يبدا ابدا. اسمح لي. تفضل. اسمح لي، تسمى معرفة زعما راك تقرجم لي دروك، راك تقول لي نسى ولا كيف؟ ها والله هذه هي. قول له. قولها لي direct خويا، باش معني لي ومعرفة. عايش في تونس، خطيت الجزائر بن جندي. نعم، شوف معايا. فريد في تونس خو. نعم، شوف معايا، donc بالتالي donc اتصال بالفيسبوك، OK، وش يكتب؟ يكتب لك انا انسان معوز هكذا. هكذا. تفضل. يكتب. ومن بعد؟ يكتب لك، احنا عندنا شروط، الشرط الاول انه الولاية اللي جزنا لها ما عنده نقولولهاش. فيسبوك. لا، الشرط الاول انه الولاية اللي جزنا لها ما نقولولهاش، لازم نمدوا 48 ولايه، المحتاجين في اسمع 40 خويا ولايه. عاونا واحد فقير في طام راس، والله ما نمولي ان شاء الله خويا، عاونا خطره برك. هاي التصويره قبل البنيان. شوف قبل البنيان هذه. روح الولايه. هذه الولايه، الشرط الثاني انه لازم تكون عندك ضاله. Oui. علاش؟ parce que حنا نعاودوا. صوفيا اكتبي الله يستر. حنا لازم هاي مين يحوس على دار؟ كيف يكون عندك دار؟ او مليح، ضاله خونا، ضاله ضاله. كون دار. ضاله يا صاحبي. خويا سقسي خويا. هذه الورده هذه والله. الورده وبراكه ما فيهاش ما ما نقدرش خويا. ما كاش. ما نقدرش، on favorise pas l'anarchie. اسئله سقسي. معليش، on favorise pas l'anarchie. تفضل. البراكه معناتها ما عندوش كوارط وما عندوش. هذا احنا لازم عنده كوارط. هذا حاب يقول عنده دويره وماهوش قادر مسكين باش يكملها. باش يكملها ترى يبنيها ومن بعد الضرب. وما عندوش كاع باش يبني ويجي على الفيسبوك، عنده فيسبوك. ربي يفرج. ويروح للسيبار، ويروح للسيبار. اللي عنده تراب وما يديرش كركاسه يبيع التراب وخلاص. والله لا عن جميع نقول لك هذه حكاية تطول، انا تبعني والله غير تطول هذه. تفضل. واحد عنده تراب داير كسمو داير بيليات داير معاونه. واه داير معاونه. باش يكمل كمل له. الى لينا روحي، هيا لينا هيا. أقدم لك أخت لينا مايك. مايكروفون. mic mic yeah. وحنا اليوم المايك هذا راه جبناه خصيصا ليك. ومن بعد juste موراك يلعب مستر اسلام update يلعب من مستر اسلام اليوم. You will see baby. You will see. اليوم نطلب منك انه تعيشي لي en playback، en sachant باللي كاين تانيك لازم نسمعوا الصوت تاعك، puisque لازم نسجلوا la voix ومن بعد نعرفوا كيش هي راه تخرج. No problem. No problem man. خير بس la puce. Yes. صدقيني صدقيني صدقيني، ممكن ما تصدقينيش ما تصدقينيش، mais صدقيني قسما بالله ما لا بالي واش راح يدير. Entre parenthèses. Let's see. ابعت واش حبيت من الاخر. Oh yeah. بعد 30. Morning in front of me, I just wanna see the money with me. I am the one. Oh. She says I am the one. And that's the one. She saw me when I'm feeling when I was a sinner. I see the morning. Oh, people all saw me, be careful what you do. When I've been wild with the man I saw. Even all and I saw me, be careful who you love. Be careful what you do. What's about to find you? Hey, Jesus is not my power. She's together, because I am the one. She carries not myself. Yeah, come on, baby, come on! To care is not my soul. It's more the scene, it's in the front of me. هكذا هكذا كي تغنوا هكذا تولوا هكذا. Yes baby yes yes. اسلام اسلام الحالة ماهيش مليحة. اسلام الحالة ماهيش مليحة اخويا. انا en position المدير ابعد. انا نقبلك وتهضري وديري معايا حجبك تعرفي على هواك اللي تهرب وديري اللي عجبك فراق. انا قبلك تحضري عمري وديري اللي عجبك. زعما انسى انسى. فوالا ولا والله ما يزيدك في قلبي عندي حسيت بالكيا حسيت في قلبي صرتي الفراق. انا نقبل لك تحضري لي عمري وديري اللي عجبك الهواك خليته الاول. بزاف. خليه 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 خليه. معايا معايا. وحسيني يا الامور ردي ردي خاتمية حريني وفي اسمي يا رابور ردي ردي خاتمية. انت t'imagines انت من مايكل جاكسون رحنا طلبتي الفراق. هذاك واش عندنا حنايا؟ الزوج ماتوا على كل حال. الزوج ماتوا. émission جبانه اليوم. شغل ما ماتوش لو كان شافوهم هكذا يموتوا اليوم. ايوا مليح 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 مليح. mais faudrait savoir باللي تانيك عشنا في quelques moments تانيك هكذا يدخل لك واحد sur scène هكذا شو يدخل لك واحد sur scène يرفدك علام ومن داك زعما يرفدك علام تاع كاش بلا. ما لقينا الورد sinon نجيبو. خليني دوك نشوف الاصوات، خليني نشوفهم ونعيشهم. Bien sûr. صباح نرفدها، نبداو مايكل جاكسون. People are sorry, be careful what you do. When I've been wild with a man or so, he was all and I saw me. Be careful who you love, be careful what you do. Was a mad about you. Billie Jean is not my aura. No problem. هذا هو المعنى الحقيقي تاع تغني بقلبك. تغني سبحان الله، تقول مايكل جاكسون. يغلط مايكل ما تغلطيش. تحيد تحيد. نا شريفه الله يرحمها في مايكل. شد الورده، شد الورده، شد الورده، قلنا شد الورده، شد الورده، شد الورده، شدها، ايوا شد الورده. ورده ورده ورده. انت ما خاطيني. ما فهمتش انا، دخلوا عليها بيلي جين غير انت داروا لك نحس، طلبتي الفراق ومنا من عطيني اسلام شو طلبتي الفراق، عطيني لاخر. حطيتها عرفي على هواك خليتها فهمني عمري وديري اللي عجبك الفراق. أنا قبل لك تحضري عمري وديري اللي عجبك. زعما انسى انسى. يا سلام يا سلام. دقيقة دقيقة. من القلب. اسلام comédien، انت comédien، comédien. لا لا انت كوميديان. لا لا كومون بان لا لا. خلينا نتنفسوا، خلينا نمدوا فرصة دوكا. واش نديروا؟ فاصل، ما تنساوش من خلال الفاصل هذا عندكم فرصة باش تربحوا هدايا قيمة. ما ديما تعرف المرافقين تاعنا، وينما نقول لكم حاجة ما تغيروش القناة، نتلاقاو بكم بعد هذا. شارك معنا في سؤال المشاهدين للفوز بهدايا قيمة، وذلك بالاجابة على السؤال التالي: واش كان يغني اسلام في لعبه ال playback؟ 1 طلبتي الفراق، 2 طال غيابك. أرسل رسالة SMS إلى الرقم 66025 تحمل رمز الإجابة الصحيحة واربح رحلة لشخصين إلى أحد فنادق المراد بتونس. Paquet électroménager مهدى من طرف Géo Électronique. قسيمة شراء بقيمة 25,000 دينار مهداة من طرف مجمع سيم. ضاعفوا فرصكم للفوز وحظ سعيد للجميع. رانا في بجاية رقازن خويا، انا بجاية مع la famille مقبل خويا مراد قال لك بعث لي SMS حتى صبا وتفاصل خويا. انا نقول لخويا واش ربح مراد، هاك واش ربح. عندك 4 ايام في تونس في l'hôtel مراد، صح، وعندك un pack électroménager Géo، وعندك un bon d'achat تاع 2.5 ملايين نعميه من عند من سي. نتوما ليكم قاعدين في الدار ابعثوا 66025، ابعثوا les SMS تربحوا les cadeaux. هاك تشوفوا انا غير نزيدوا في les cadeaux، وكل ما نزيدوا كل ما نزيدوا يطلعوا les cadeaux. هيا بعثوا، هيا بركاو، روح بعث بركا ما تخزر فيا. بالعاني حافظ وجود خويا المدني ماشي في اليم مسكين عنده العطاي والزين ضربو قانون. لقيت انا مروح، لقيت انا مروح، لقيت انا مروح، لقيت انا مروح. في الجزء الثاني تاع ال vendredi ماشي عادي، bien sûr ما عرفتوا من الصوت، حنا تعقلنا مع حسن الدين، فريكلان، صوفيا عبدون، نعيم، صديقنا نعيم سلطاني، مسيو محمد بن محمد، لينا مايكل جاكسون، وصديقنا عدوله الورده الشهيرة، واسلام طلبتي الفراق وانا نقبل لك. ليحه هذه، ليحه ليحه. واش داير يا اخويا اللي بوك فكرتني في بكري من نروح دوك لشمسو، صديقي شمسو اللي هو متالق. سمعتك في الاذاعة، احكي لي عن التجربة. À l'époque صح، à l'époque شفا عند واحد 15 ولا شغل les vieux وقت à l'époque. Expérience شابه. Comment y a eu l'approche هكذا باش t'es retrouvé قدام face ولا غير شوف سفيان جات بالزهر، تلاقيت ب le directeur تاع اذاعة جيلافا مسيو مراد وضاحي اللي نحييه. كنا نحكي وقلت له قلت له جاتني واحد l'idée هكا تاع émission radio في الموسيقى اللي تحكي على الموسيقى وين l'animateur يكون في ال domaine تاع la musique و l'invité تاني. donc عجباتو l'idée. داير نحييه par rapport à ça parce que ما il a pas hésité، قال لي اروح essaye، الى مشات مشات et ça a marché. donc وانت ليك عامين. عامين. عامين oui. وانت ليك c'était comment؟ donc كنت ترفد التليفون، تعيط les amis، تعيط les groupes اللي تعرفهم، les groupes اللي ما تعرفهمش. شوف، كي تكون في domaine l'émission تاعك جاية فيه تجيك سهله، parce que la majorité des artistes كاع صحابي. تاني j'ai eu l'opportunité باش جاوني وين جاوني des invités même من الخارج، des stars de la musique، Paco Séry par exemple، le batteur qui est très connu. كاين بزاف فنانين اللي جاو. c'était une expérience وتعلمت تاني في المجال تاع l'animation، parce que c'est important pour un artiste باش يعرف يهضر وي communiquer. surtout. donc c'est une expérience اللي علمتني بزاف امور. ماذا بيا انا كاش نهار تاني نزيد نشوفوه footballeur هو الاخر اللي يدخل مرة المايك باش هو تاني يتعلم كيما صديقنا، خير باش نتفاداو كيما يقولوا كي تفاداو ان شاء الله ونتفاداو ونتكلوا على الجمهور. هادو في ثلاثة وان شاء الله كثر لي ان شاء الله. كي تسمع ان شاء الله 17 خطره في 25 ثانية تقول هذا متقي الله comme y a pas، comme y a pas، mais en fin de compte ما علينا، mais c'était une belle expérience la radio. تسمح لك نتايا ومن جهة اخرى y a pas mieux que واحد واهل اختصاص يحكي، parce que انت راك عايش داير des lives، داير des albums، تعرف les gammes، تعرف موسيقى. donc يحكي معك السيد انا يقدر يغيبها لي، c'est logique. donc واحد انت خير، يعني je pense c'est bien، c'est une bonne. وشنو هذه دم دم؟ سمعت دم دم هذه من عندك المدير؟ دم دم منا. OK حاضر. هذه convocation immédiate تاع واش؟ مستر عدوله ومستر محمد محمد. يجاني بابا، يجاني يجاني خويا. c'est un jeu لاباس. احنا نقدم لكم دوكا fiche، تفضل نقدم لك fiche. شكرا شكرا. المطلوب منك انت صديقي محمد بن محمد وصديقي عادل. نعم. بداله بداله تعطونا une blague. le premier اللي يضحك اثناء كما يقول لك راهو يدير في الحكاية تاعو ولا بعدها تحاول. voilà، خرجهم كاع، خرجهم كاع، خرجهم كاع. à chaque fois واحد فيكم يضحك والجمهور راهو يعس، يقول لي بالك انا تغيب لي كش واحد هكذا. والجمهور يخسر بزاف منا، ما يخسرش منا. يشوف بزاف منا. ايه يشوفوا كاع منا. حاب يقول لك تضغط على الجمهور. اه والله. ماشي مليح. هنا يجي remplacer واحد من الاصدقاء اللي راح نخيروه au hasard. On est bien d'accord خويا محمد؟ قول محمد، تقول قال لك سفيان مازال ما بديناش، تقدر تضحك. راهو يحفظ. صح. محمد قلنا لك تقدر تبدا تضحك normal دوكا، معليش. لا عندك وحده طرطقها وحدك هكذا. خذ رايي واضحك. خذ رايي، خذ رايي. واشتغل رقاصه. روح حبيبي، نبداو. هاي الاولى on rigole pas bien sûr. الاولى نبداو عند من؟ عند محمد. stop، on sait pas. شي فورمي. شي فورمي. تعرفوش؟ شي فورمي. ما زيد égalité، زيد. شي فورمي. c'est bon. هو هو. هو هو. لا لا، تحس بلي عندنا ثقافة تاع الدراري صغار، معليش نقعدوا دراري صغار pendant 2 heures. زعما نولي دراري صغار مقص شتو يوسي الحجرة ماما متتبدا، معليش. نجوزوها. عدوله راهي عندك. على نحطوا كاس ماء فارغ وكاس ماء معمر وين نرقدوا، على نخليوهم هكذاك؟ ما نعرفش. على بالك منين ذاك نعطشو منين ذاك لا لا. عادل نحكي لك. عادل نحكي لك. قال لك واحدة طلقت شعرها هرب لها. نحكي لك هذا حاجة زرقاء فوق شجرة، وشنو هي؟ بورصة طيرها الريح. شادي لابس تشونغاي. عادل نحكي لك وحده. قال لك واحد راح البحرين دا زوج تاع les shorts معاه. هيا راح البحرين دا مع زوج تاع les shorts. حاجة تطير وتبرق، وشنو هي؟ ما نعرفش. ذبانه دايرة الجال. عاد نحكي لك blague. Stop. اسلام راح. اسلام نحكي لك وحده. قال لك واحد كذاب كي مات ما امنوش. لا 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 لا. راح لا نربح. نحكي لك واحدة عمي محمد. احكي لي عمو. واش هو الحيوان اللي عنده الريش؟ اللي عنده الريش. قنفود. بنتوفه. ها ها رعد رعد. ها لا هنضحك. داركم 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 صح. انا داركم داركم داركم. هاي صوفيا اروعي. روحي صوفيا. نضحك غير قولي لي ديري بيت نضحك. نحكي لك وحده. احكي بعقلك. كيفاش نسموا البغرير بالشينويه؟ ما على باليش. دينغ رينغ رينغ. بغرير صامت. داركم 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 داركم. هاي سمسو هيا. شمسو نحكي لك وحده. احكي لي. قال لك وحده سقسات راجلها، قالت لها راك تنومني في الليل؟ قال لها لا. قالت لها علاش؟ قال لها نقرا معوذتين قبل ما نرقد. D'accord d'accord. الله يبارك. محمد نحكي لك وحده. احكي. وشنو هو حيوان اليف اللي يتربى في الدار؟ دور موراك راني هنا. قط. لا لا تليفون. شمسو نحكي لك وحده. نعم. قال لك واحد بغى يبني المستقبل، كملت له السيمه. نحكي لك وحده محمد. حمار تزوج مع عنكبوت، واش جابوا؟ حمكبوت. جابوا حمار يمشي في الحيط. شمسون نحكي لك وحده. وي. قال لك واحد ما جاش الرقاد، رقد وخلاه. لا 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 لا. قال لك واحد دخل الحانوت، قال له عندك chewing-gum اديداس؟ قال له شحال تلبس في فمك؟ لا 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 Il faut saluer العنكبوت تاع العنكبوت مليحة والبحرين وتاع البحرين. انا البحرين قتلتني تاع البحرين. راح البحرين دا مع deux shorts، دا زوج تاع les shorts. Normal normal. Par contre le jeu اللي جاي هذا شمسو و لا صوفيا وشمسو. انا معاه pour speed quiz. صوفيا وشمسو. Alors مرحبا بك. شنو نديرو؟ هنا دوكا نعطيكم اسئلة. نسحق اجوبه كي تمدوا لي الجواب. تعطوني ال buzzer. تسمى بالمقلوب. بالمقلوب. OK. باش ما ديروليش على حسناوي. ديروها لنا نريبوندي ومن بعد نعبس. هيدور الريحة تاعو. هيدور الريحة، هيدور الريحة. عباك هو عنده مرض خطير. يعدي. ما قريت تكون بعيد عليه. ما قريت انت لك تشوف l'émission تاعنا مورا الشاشة تاعك يعدي عس روحك. هذا واش نقول. نبداوها d'accord، نبداو مع bien sûr جيس اللطيف c'est normal. Honneur aux dames bien sûr. الاولى ايوا حسناوي non. صوفيا. Oui. Tu as 5 secondes. D'accord. ثلاث حوايج ديريهم بالجمعة. ناكل طعام، ندير la sieste ونتعشى. تعشى. حب يقول تتعشى غير بالجمعة على بالك. لا بالجمعة السبت الخميس ما تعشاش على بالك. اوه زياد جات الجمعة اليوم تعشى هو. اليوم زياد جات الجمعة. نتعشى. صحيت خويا. ثلاث كاطوات تقدر تمدهم للمدام تاعك. ورده، une bague و une tarte. Une tarte؟ شيلا une tarte. كاين l'élégance. ما كفانيش الوقت نخمم. حط l'élégance زاد لها طارطه. OK madame هديتك طارطه. خطره في العام. Quelle occasion طارطه وخلاص. Trois appareils يمشوا ب les piles. Télécommande. Télécommande. داركم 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 نعم. دهنا قاعدة وليت من غير انا. اعطينا ثلاث كلمات يستعملوهم بزاف السياسيين. نفوطيو ونروحوا نترشحوا ولا ونروحوا ننتخبوا. سبحان الله. Les synonymes. خاطرني politique. سلك على كل حال. خاطرني politique. ماشي سلك. نشكرك على قلت لنا بلي ننتخبوا ونروحوا نفوطيو ويا كيف كيف. ونشكرك عليها وراهم يعيطوا لك داركم. روح خويا روح خويا روح. لينا. لينا اعطيني من فضلك ثلاث كلمات يقولوهم بزاف les joueurs تاعنا. Joueurs. كيما يقول لك ان شاء الله. اسلام خويا ثلاث حوايج ما يتكلاوش كامل. ما يتكلاوش. تراب، غرقه، شجرة. تراب والغرقه. معليش انا غندوزها. تراب والغرقه تسمى بالماء. بالماء هو فيه بالماء. ايوا العكس سوا. سمعنا شوفوا. عندك واحد الاذواق يا خويا ربي واحد يعني. التراب يتكال. لا لا ثلاث حوايج ما يتاكلوش. طونوبيل، طيارة. واش نقول لك؟ تراب، غرقه. ايه نقطة قاع. معليش خلاص صحيح ما تزعفش. رحت الغابة. صحيح خويا شمسو ثلاث حوايج ديهم معاك كل خطره كي تروح voyage. Tricot، الكابا والشامبوان. عندهم في l'hôtel. صحيح. خسروا. ثلاث حوايج تلقاهم في الطوموبيل تاعك malgré ما عندك. في الطوموبيل ما عنديش. تليفون، مفتاح، وقرا ريحه. عندك ولا عندك ذا. ثلاث ايوا اعطيني trois couleurs تاع costume محل تلبسهم. Rose، صفر، وقهوي. قهوي. بز قهوي مليح. قلت صفر و rose وقهوي c'est bon. اسلام ثلاث حوايج كاينين في هذا الاستوديو. سفيان، عدوله، انا. لا غندوزها. لا لا حوايج انتم حوايج. هذا مهبول. حوايج بنادم. هذاك العنفوت انايا انا حاجة عادل حاجة داركم. ماشي داركم. حاجة bien. هذا هكذا هذا حاجة وهذا حاجة. باش تعاونوا كاميرا انا زعما باش تعاونوا. حنا نولوا حاجة ان شاء الله ان شاء الله. صحيت صحيت. حبست هنا؟ واه عند حاجة. ديماني هنا. واه قولوا بلي هذه مش طيب محمد ثلاث حوايج ديهم معاك كي تحكم طريق. Route، casque، téléphone chargeur. هضره قليله، هضره قليله، هضره قليله. شمسو concentré. شمسو، ثلاث كلمات تلقاهم في النشيد تاعنا، النشيد الوطني، ثلاث كلمات. قسما بالنازلة الماحقات. شوف خويا، شوف خويا، شوف خويا، concentré هكذا. محمد، اعطيني ثلاث عيطات تاع فرحه. oui يا ولا. شمسو، اعطيني ثلاث عيطات تاع خوف. ايه ايه. لا لا، انت مين تخاف تقولها؟ ما نعرفش نخاف. اسمح لي، راك ميت بالخوف. وش صرالك؟ دير هكذا. انا شيطان. داركم ربعتي داركم. trois appels ديرهم، راك طايح en panne في وسط l'autoroute. لمن؟ اليما، الخويا وصاحبي اسلام. بصح ما عندوش طوموبيل اسلام، باش عايز تعيط له؟ يجي يمشي. صح. وش يبان على تعيط له؟ بدعي لها تعاود الخير. هذه دنيا. محمد، ثلاث حوايج ديرهم راك تشوف في ماتش. ناكل maïs، نشد ال commande عندي ونسكت ولدي. logique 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 logique. عدوله، ثلاث حوايج تكره تاكلهم. قرنون، خرشف، و gaufrette. gaufrette. محمد، ثلاث حوايج نلقاهم في الحمام. كياسه، shampoing، gel douche. عدوله، trois les derniers entraîneurs تاع l'équipe nationale. ليكاس، ماجر، وحلوليزيتش. لا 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 لا، اسمع لي اسمع لي اسمع لي اسمع لي. تفضل خويا محمد. يسموه حاليلوزيتش ماشي حلوليزيتش. لا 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 لا، عندي واحد اخرى انا. اعطيني trois derniers entraîneurs تسمى ماجر dernier ماجر dernier. هضر على ضربة غرة. مع dernier تسمى. حاب يقول فاش نعطيك انا حاب يقول باللي محمد هو اللي ربح. لا لا، ما محمد هو اللي ربح. ايوا ايوا. dernier entraîneur شغل تاعها حاليلوزيتش بعثتو رحت لي 2014. ما سمعتش les derniers. قلتها والله قلتها يا خويا، كل واحد dans mon genre تاعو. دوا. اسمح لي اسمح لي، دوك اللي جاية هذه عندها علاقة بال public. صح، حنا نسحقوا يا public. هذه عندها علاه تسحقها تكون عندها علاقة بال public. نسحق deux personnes من ال public يكونوا يميتري. واجد. سنة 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 خويا، ما كاش مشكل باش ما نديرو نفهمك غير حاجة برك، ونفهم ثاني الجمهور العام. يا جماعة، هذه l'émission تاع vendredi، d'accord؟ ماشي l'émission تاع ناعم. صافي لا دار في مخو يبني له ولا هيا. شوفوا les deux personnes يرقصوا super bien، ولينا وعدوله روحوا لنا، لونا وعدوله، هيا لينا وعدوله، هيا. هاي هاي يلا، هذا راه insister. تروح منا خويا، روح منا، عدوله منا. انا هنا. صحيت. السلام عليكم. منا صديقي، تفضل صديقي. محمد ابراهيم من البليده. الله يبارك. محمد وابراهيم خير واحد فيهم خويا. لاقبي. لاقبك. الله يبارك. رضا مريديزلي. رضا معليش انت مريديزلي. انت insisté باش تجوز. انا راني قاعد نستنى، حبيت نستنى، انا قلت ان شاء الله باذن الله ما يكونش هنا. ان شاء الله وراح تربح. خلاص خويا، الكادوات هما هنا، وجدوا لي الكادوات تاع الناس يا جماعة s'il vous plaît. تفضل الاول، هيا روح. روح نتبعوك، هاي نتبعوك. فيكم حاجة واحدة، فاصل ونتواصل. تلاقوا بكم، عندكم فرصة الان باش تربحوا هدايا قيمة مادية من طرف المرافقين تاعنا، وينما ما تغيروش قناة، عندكم الجزء الثالث تاع Vendredi يجيكم مباشرة بعد هذا. شارك معنا في سؤال المشاهدين للفوز بهدايا قيمة، وذلك بالإجابة على السؤال التالي: واش كان يغني إسلام في لعبة ال playback؟ واحد طلبتي الفراق، اثنين طال غيابك. أرسل رسالة SMS إلى الرقم 66025 تحمل رمز الإجابة الصحيحة واربح رحلة لشخصين إلى أحد فنادق المراد بتونس. Paquet électroménager مهدى من طرف Géo Électronique. قسيمة شراء بقيمة 25,000 دينار مهداة من طرف مجمع سيم. ضاعفوا فرصكم للفوز وحظ سعيد للجميع. رانا في بجاية رقازن خويا، انا بجاية مع la famille مقبل. خويا مراد قال لك بعث لي SMS حتى صبا وتفاصل خويا. انا نقول لخويا واش ربح مراد، هاك واش ربح. عندك 4 ايام في تونس في l'hôtel مراد، صح، وعندك un pack électroménager جيو، وعندك un bon d'achat تاع 2.5 ملايين نعميه من عند من سي. نتوما ليكم قاعدين في الدار ابعثوا 66025، ابعثوا les SMS تربحوا les cadeaux. هاك تشوفوا انا غير نزيدوا في les cadeaux، وكل ما نزيدوا كل ما نزيدوا يطلعوا les cadeaux. هيا ابعثوا، هيا بركاو، روح ابعث بركا ما تخزر فيا. سلامتكم، مرحبا بكم معنا في الجزء الثالث والاخير تاع حصتنا وصارتنا نهار اليوم الجمعة اللي ماشي عادي. انا عمي رفقه صديقنا محمد لوخت لينا، صديقنا نعيم، حبيبي اسلام وعدوله، صوفيا وشمسو اللي شفناه في واحد القعدة. Vraiment عندنا les extraits تاع العراس، كل ما يعرضوكم العراس بالسيف لا غالب تروحوا، بالتالي دوك شمسو او قاعد هذيك شغل la classe. انت كي تشوف هكذا تقول السيد هذا، انا نقول لك نحط له 4 مليار في الدار، السيد هذا نخلي له دارنا، السيد هذا ما يبينهاش كاع، ما يبينهالكش كاع. راح ندوك احنا كي بدينا l'émission باش بديناها بالتحريات، بديناها ب NCIS، بديناها ب FBI، دخلنا لحقنا للبليده لداخل. سيد شاهد ورده كاش من هذه كاع، ومن بعد تخلص هكذا ما كاش كيف تخلص مع شمسو، الله غالب ما عنديش شي انايا، تخلص مع شمسو ما ديهاش كاع فيه. كي تشوفوا هكذا باش قاعد calme هكذا، ممكن تلحق ال rythme هكذا دايا منا منين ليك هذه لك بالصوت والصورة. Je respecte pour vous. Si j'ai du respect pour vous, moi je n'ai aucun respect pour vous. Taisez-vous. ان شاء الله هي يجيب الصلاح للبلاد، وان شاء الله يوفق المير تاعنا الجديد هذا يعطينا السكنة والدراهم. سكنه. وتهلاو في روحكم. ها يا سيدي، ها يا سيدي، ها يا سيدي، ها كي تشوفوا ما ديهاش كاع فيه، ما ديها فيه. تقول هذا والله غير خاطيه مسكين، جابوه forcé لهاد l'émission. الله غالب هادو واعرين يغيكولا، والله غير هاك واعرين هادو les vibreurs. انا نقول لك les vibreurs هادو واعرين. عدوله راكم convoqué؟ لا لا كم convoqué هادي عدوله. دوك هنا عندك الاكشن هنا صح، وال mimo هنا صح، وال danse هي لهيك. c'est bon c'est bon حبيبي، c'est bon. نروح لدارنا. c'est bon، تفضل. الله يعيشك. شوف تروح في تاكسي ولا oui تروح à pied؟ باش تكون عندي برك نظره، المدير هادو ملاح شوية ولا؟ خاطر انا ما نشوفش ال contenu تاع اللي يجي حتى يقول ملاح. OK حاضر تفضل. الله يعاون، الله يعاون كيما يقول عبد القادر. ايوا ابعد. Liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna. It was like I had last week. I must stay. اسمح لي. هاي اسلام. اسلام ماشي باش سما بنادم يمشر في السياد ولا حاجة بصح عمري ما شفت واحد boucher يقطع هكذا من بعد جبد من الفوق مع الله. ما فهمتهاش. كبده ما نقدرش نديرها بعد هكذا. بصح جندي في الارض، جندي دابا كان عطيت هكذا في الارض خير شابه. ما عندكش، ماكش داير guerre انت؟ ما درت. لا دي واحدة اخرى. انا درت l'armée بكوابس تاع الماء. لا دير la main ولا دير واحدة اخرى؟ دير la main. كيف زعما عندك تباطيه. شنو خطو؟ عادل look me انت كيو boucher، يا رجل boucher. وريني ال boucher تيجي، وريني ال boucher. قطعتو الحم، قطعتو الحم. ايوا تينيس. با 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 با. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare la canzone piano piano. العب Liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna. It was like I had last week. I must stay. عندنا، انا بانت لي بلي عندنا problème في ال boucher. المستعو شباب. مستعو شباب. جبت لك غطانا فيها. ومقيل boucher. هي وشنو تاع التينيس، تاع مرمى رميتها ومن بعد تيريت عليه، ما فهمتهاش برك، هذا ما كان. mais مليح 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 حبيبي، مليح مليح مليح. L'équipe technique قالوا لي محمد. والله غير ما كاش كيفاش ما تجوش بلا محمد. ما كاش كيفاش شمسو. L'équipe technique قالوا لي داروا هكذا محمد. عطوني واحدة صغيرة محمد. زعما تاع ال boucher، لا بدلوا لك، بدلوها ولا خلوا الامام بدلوها. لا انا ما نبيعش اللحم. ما نبيعش اللحم. ما نبيعش اللحم. ارواحها. معليش، تعرف واش نديرو؟ نزيدو انت راك الاولى première وما نقلشوك شوية. باش ما يقولوش غبناك ولا. عطونا نشوفوا les actions. عطيني واحدة عندها دراهم. يحسب في الدراهم. صح، شوف عندك واحدة. يجري موراك نحل. صح. زوجه تلعب basket. زيد. OK، تال trois مصور فوتوغراف. اش خاطر شفت فيديو هذيك صوروها هكا. تاكل كاسكروت. صح. كاتبين لي تاسكروت، ما فهمتش علاش. تلعب baby-foot. C'est bon؟ Voilà. يجري مورا c'est bon، دوك الاولى يجري موراك نحل، اقلع عليا، اقلع نحي علينا. والنحل يشطحوا معاك. والله c'était bon دبر راسك. C'était bon الحل. والحل الحل الحل حبك تشوفهم يديروا les chorégraphies. دبر راسك. ستفهم. Voilà تفهموا مليح. شنو تبغاو يلبسوا النحل؟ En position please. Donc هنا شفت les actions، تبع ال rythme، بدل لي ال rythme برك. راك تعرف. D'accord d'accord d'accord. نبداو. مديرك واجد. اكشن. جيني موراك الحل. ايوا صحيت صحيت صحيت. لعب تلعب basket. Oui هاي صحيح. Photographe photographe. كاسكروت كول كول. اي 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 اي. Magnifique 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 magnifique. سمح لي victoire روتو، ما تقولي والو. Fort fort. اسمح لي تاع النحل عنده نحله مش طحتش مليح. هذا هذيك الصباط ما لقينا لهاش، الصباط مزير عليها هذيك. غير تمنشر. بصح احكي لي على الكاسكروت. انا شفت le geste ال mime، هذا هو ال mime. الكاسكروت تاكل والحق الكرشو داخل يشطح داخل الكرشو هكذا. ماشي يمضغ، يمضغ بكرشو. يمضغ هكذا، يمضغ بكرشو. محمد ميرسي، انا ربحت. OK باينة شكون هي هاي الهضرة. واش حبيت؟ با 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 با. شفت الناس كيفاش يفات la victoire. C'est comme ça qu'on fête une victoire خويا. محمد عبا كي تسقسي زعما المسلسل ديالك كاع ديرو، يقول لك انا سقسيني المسلسل اللي غندير. المسلسل اللي غندير شاد ورده في الليل. صحيت هضر معاه. لا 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 انا ما كان جاب لي ربي. تاع نشوفو. شوف جاب لي ربي من 2018، من رمضان تاع 2018. عادل راح يكون عنده اشكال مع الورود. شكون؟ هذه الحال بليده. من بليده، مدينة الورود. هي مدينة الورود. شوف هو يا يرحل يا يلبس جلباب. هذه دوك واش غنديروا؟ لعبوا même action. Non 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 non، شكون انا؟ حاب يقول convocation تاع من؟ تاع صوفيا. Yeah come here صوفيا. Yeah هذاك طايح عليك سواسوه، طايح عليك سواسوه. Donc هنا اللي راه ورا الصورة عليه باش يطرح لنا les bonnes questions باش en moins de temps نجيبوها. هكذا ماشي هكذا. مثلا شكون انا؟ اضربني بالمخده، اخبطني بالكرسي، جاب لي ربي صوفيا. روح. حيوان ولا انسان؟ انسان. معروف ولا ماشي معروف؟ يا راجل. راجل ولا مراة؟ راجل. وش يدير؟ يضحك، يبكي؟ انت les questions حنا نعطوك غير oui non كدا. هو يبكي fort. Comédien ولا يغني؟ يفرح. من داك يفرح. Comédien ولا يغني؟ لا هذا لا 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 لا، c'est très bon comédien، très bon comédien. لا لا كتبع هو la base c'est pas un comédien كيما يقول محمد temps en temps c'est يدير. C'est un homme politique alors. Oui. ساركوزي. لا لا. Homme politique. هذا قوي هذا. بوتين. نعم برافو. بيدا comédiens oui mais sont tous comédiens. Non, les politiciens ce sont les meilleurs comédiens. صحيت. كي يضحك يضحك، كي يدير sérieux يدير sérieux. نقول لك حاجة تاع من يخبطك تاع الشعبية غادي تقول صاي نعطيه ولادي ربيهم. واو c'est bon c'est bon. هو خلينا نحبوك ما تهدرناش. Deuxième نبعتوه شكون؟ مستر شمسو. هيا صاحبي شمسو هيا. دير un effort parce que جاية شوية قصيرة. استنى نقول لك. يا سلام. تفضل خويا تفضل. هلا صحيت هايل. انا عمري ما شفتو بالبيريه. يعجبك بالبيري خويا؟ هذه بالبيري خويا المدني واعرة بالبيري. هذا قصير. دوكا انا نقول لك حاجة برك شمسو، هذا قصير. هذا شوية واعرة. Donc بالتالي il faut vraiment poser les bonnes questions. روحوا بالعقل برك. تفضل. قصير. La question. انسان ولا حيوان؟ حيوان. ياكل اللحم ولا الحشيش؟ اللحم. لا لا كان ياكل الحشيش. حبيت يصير بحشيش. كان ياكل الحشيش. Est-ce que يمشي على اربع quatre pattes؟ Oui. واش قلت لي من قبيل ياكل من ذاك الحشيش؟ عنده زوج رجلين مازال ما شفتوش. قول لي لا je veux dire يمشي عليهم في اربعة. في اربعة. قلت لي ياكل الحشيش واللحم. زوج يطيب بيهم. ايوه. عايش في الغابة ولا في الصحراء ولا حيوان؟ غابه بصح في البلدان هذوك ما يعطوناش غابه. ماشي الف. ماشي كاع الف. والله كاين يحبوا يديروهم الف. ماشي الدب. لا لا ماشي الدب. لا لا قدر روحك. ايوا والله العظيم صح. قدروا les pandas محمد. واش محمد؟ Est-ce que مفترس معناتها شغل agressif ياك؟ Oui oui franchement oui. واعر. السبع. لا. النمر. لا. هاي دروك غادي تجبدهم لنا كاع عليا. اي والله العظيم. بعدنا ما نديرو حنا. يا كان تزيد question واحدة اخرى خمم مليح تدينا direct ليه. صح. تدينا من ال secteur ديالو بالعربية voilà. Donc حنا يعيش في الغابة تاع اللي فيها في l'Afrique ولا في الغابة تاع بوشاوي. دقيقة شكيتو يعرف كاع الغوابي. استنى قال الغابة. عايش في افريقيا ولا يعني في عايش في l'Afrique. في l'Afrique. في السيرك. في la jungle خو. يجري بزاف. ماشي بزاف. بصح الا قبضاك واش نقول؟ هيا ما سكيتش. بصح ما شكيتش يجري بزاف. لا لا ماشي ضبع. لا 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 ولا أربعة. ياكل الحشيش. واللحم. لا، اسمع. بعدنا بالحشيش. ويخدموا به واحد الحوايج تاع la mode ثاني كايا عاونتك. تمساح. فمو داخل كاع. انا غير قلت la mode تمساح تمساح c'est bon c'est bon crocodile. يعني كل حال كان تاعنا crocodile يعضك في ال crocodile. ها حبيناش نبعدوه، ما حبيناش كنا لا بصح واحد ما يعرفوا. oui هو الاول في العضان. هاي والله صحيح. قال ياكل حشيش. مين داك؟ ياكل الورد. ياكل الورد. اسكت برك، واش من الورد؟ والله العظيم. اسمع الورد اللي شايدينه على 7 تاع العشية في الليل فوق البون. الصباح ياكل اللحم، في الليل ياكل الورد. سفيان كاين information على ال crocodile. استنى تبع معاك. قال لك ال crocodile هو le seul animal، الحيوان الوحيد اللي ما عندوش لسان. ما عندوش؟ ما عندوش لسان. ما عندوش صح؟ ما عندوش ما عندوش. والله اخويا شمسو ما نكذبش عليك، ما كانش عندي occasion باش نتصل مع حبيبي والله ما نكذب على خويا، بصح ناكدها المعلومة هذه. وزعما نعيم يجيب هديه. عيط نعيم، عيط النعيم، عيط النعيم. هذه ما نعرفهاش، تاع لسان ما نعرفهاش. يا سلام، هذه بوتين فوق crocodile. شوف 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 بوتين مع crocodile. لا هذه شوف، انا من داك عندي ماما تقول لي اتكلم وتصمت للفال. هذه سبحان الله. عقدوا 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 عقدوا. بعقلك هنا vraiment les bonnes questions. لا لا نقدروا نعاونوك تريكو كيما تاعي. لا لا بعقلك. هذا عبد ولا حيوان؟ ni لا هذا ni هذا. نبات؟ لا لا. واش déjà زيد poser. شيء، هذا شيء، un objet. لا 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 لا، ماشي عبد، ماشي حيوان، ماشي objet، ماشي نبات. واش مازال كاين، مازال واش غير الخير. يا جماعة، يا جماعة زيد، والحياة مديوره غير بهادو، هذا ما كان. كيف هذا؟ c'est pas un objet. كاين مسلسلات، كاين الافلام، كاين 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 يسحقوه في البنيان. والله وفي la finition. هذه مادة، هذه c'est un objet. oui c'est un objet هذا. معليش يا سيدي، ماهوش objet. قلنا لك يا سيدي ماهوش objet، يمثل objet si tu veux. يستعملوا في البنيان. لا لا، هاو دينا على بصح يهدر. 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 يهدر يهدر تلفزيون. dans un genre. لا لا زيد. تلفزيون. يجوز تلفزيون. يجوز تلفزيون. تلفزيون. هو داخل في تلفزيون كاميرا. يجوز تلفزيون. لا يجوز في تلفزيون. عنده كاميرا داخل التلفزيون. c'est un personnage. oui الحمد لله يا ربي. هاي الهضرة، هاي الهضرة بالعقل بركة صاحبي. c'est un personnage donc تاع الجزائر ولا تاع ال international؟ لا لا، personnage تاع هيك يا اخو يعرفوه كاع، معروف في الكوكب الارضي. ضرب دارة في الجزائر، هو ضرب دارة، ضرب دارة في الجزائر. مون بيتشو. لا لا، بيتشو ضرب الجزائر. واش من عام ما كنتش دوزو في انتي تاع بكري. ما كناش انا كي جا مون بيتشو. ولا عمرك وعمري كيف كيف، انا شفيت عليه. راه في la télévision algérienne جاز ولا ما جازش؟ oui جاز جاز جاز. l'origine ديالو منين؟ l'origine ديالو منين؟ ما جاش في la télévision algérienne. La question la plus importante. وين جاز؟ تبعتي تما كاع الميكيات تاع التلفزيون تبعتيهم كاع début la fin. اخطف ميكيات. ميكي فيه فار ولا ما فيهش؟ فيه فار. ما فيهش فار. فيه فارين. فارين بحرين. لا لا تومي جيري. لا لا ماشي تومي جيري، ماشي تومي جيري. ماشي تومي. واش la couleur ديالو؟ لا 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 ما تقولوا له la couleur ديالو rose. لا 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 ماشي فهد الوردي، ماشي فهد الوردي. زيد زيد couleur زيد. كاين من داك من داك des fois زعما واحد يعايرو به يقول له اسمع شغل الاخر. عنده سنان. سنان ما كيما ال crocodile ما تلاقيش عنده سنان. سبحان الله، خطا الاولى ونعرف سنان وهكا دايرين سنان. اش تحبوا يغلطوني يا عاد الخويا؟ شتي يا خويا زيد ميكي. اي ميكي ميكي جديد جديد. انت راك سنان هذوك تاع الروبوات وكذا. ما فيهش روبوات في البحر. في البحر، في البحر ثاني يعوم يعوم من داك Bob l'éponge. لا لا صفر. Préfère crocodile ولا بوب l'éponge؟ انا حبيت برك، الله يرضى عليكم، الله يرضى عليكم، الله يرضى عليكم. ان شاء الله. حبيت برك تاكدوا لي المعلومات تاع بوب l'éponge ما جاتش في الجزائر، والله ما نكذب على خاوتي برك. ما جاش. اكدها لي برك سورياني. حبيت نسقسيك صوفيا كي قاعدة مع التلفزيون هنا. Non، على بالي بلي ما جاش. Officiel؟ Officiel. Officiel خويا. نتخاطروا. ما جاش. شحال نتخاطروا؟ خل جوا في حقيقة. C'est bon دعوه bien لاباس صوفيا؟ C'est bon؟ C'est bon، très bien. بوب l'éponge، بوب l'éponge، c'est bon؟ C'est bon. ما خصك والو؟ والو. F 3، F 4، ما كاين والو؟ C'est bon لينا؟ Nickel. Direction دار العقبة ابعد. دار العقبة لنهار اليوم في La Poste، شمس الدين في دور ال caissier، ناعم l'agent sécurité، عدولة، إسلام، صوفيا ولينا، ومحمد بن محمد في دور المواطنين. مرحبا بكم معنا في دار العقبة تاعنا اليوم، خصصناها باش تكون في اتجاه اصحابنا واصدقائنا وحبابنا. شكون اللي ما صراتلوش مغامرة في البوسطه؟ شكون اللي ما كانش عنده، ربما كان étudiant ولا كان بداية حياته تاع العمل ويستنى في la paie تدخل ويقول له نور الدين ما عندك والو قدام كاع الغاشي. احنا من تما حكمت لنا باش نديروا l'idée تاعنا على البوسطه. البوسطه donc نعلنا اليوم version تاع دار العقبة تبدا من الان. دخول صديقنا وحبيبنا شمسو اللي هو يلعب دور تاع ال caissier، ودخول ايضا l'agent sécurité تاعنا مستر ناعم سلطاني. تفضلوا دخول تحت تصفيقاتكم bien sûr. جيلاني شفت الغاشي برا، شفت الغاشي برا. اغلق الباب، اغلق. عاودي شو، نزل لي نزل لي نزل لي شوي حبيبي، خاطر حنا البوسطه تاعنا spéciale. شكون راح تضيف غير تدخل نحي صباطك شيخ. فيها نحي الصباط؟ اه oui، يعني البوسطه هذه لازم تحترم البوسطه خويا نعيم. هادو دراهم. هادو دراهم ان شاء الله. اعفس فوقهم. معليش خويا، البوسطه تاعنا لازم تحترم. شكون داخل، شكون في الزربيه ولا لا؟ لا لا. تقاشر. أيوة. ما يزلقوش. سمع حب يقول بلي شمسو تنحي الصباط ما يطلع عنكبوت. صحيح نعيب كاش عام ان شاء الله. شمسو en poste please، حكم ال poste تاعك. بما وعلى بالنا باللي ال caissier يدير عملية ليك قبل ما يدير la caisse، واش يدير ال caissier؟ يحسب. لازم يحسب دراهم يبقاو. حنا رانا خبينا لكم دراهم في الخزانة. نعيم روح جيب دراهم هذوك l'agent sécurité. ان شاء الله كاش بالعقل. لا ربي معاك. هيا خويا نعيم، هاي نحي يدك خويا نحي. صحيت نعيم، صحيت خويا، تفضل هناك دراهم. زيد واحدة نعيم، زيد واحدة. الدراهم هذوما دراهم مال الدولة خويا، مال الدولة لازم تحسبوه. بالك اصبر اصبر اصبر. ماشي غير مال الدولة، احنا ثاني شوية شوية. ايه ما داك هذا شوية. الدستور. عطيلو يحسب خويا دوكا، روح عاونو نعيم. صحيت صحيت صحيت. اصبر صاحبي اصبر. Voilà عليك اصبر. شد شد زيد. اصبر. موالف نعيم. ايوا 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 ايوا. صحيت. يعني بوا دراهم. بما انه هنايا بدات la pression بزاف، راكم استفتوا الامور. الغاشي مو الغاشي activé الغاشي. بدات la pression تاع الغاشي. مسيو ناعم حط روحكم position، و monsieur شمسو حط روحكم position باش تستقبل تبدا les encaissements من الان. مع العلم انه بسلامتهم الدراهم تاعنا جبناهم لكم احنا في كاريات كاريات. تفضل نعيم افتح الباب وحل خلي دخل واحد بواحد. اصبر يا يدخلوا كاع، يدخلوا كاع، يدخلوا كاع. اصبر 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 اصبر، يدخلوا كاع. اصبري اصبري اصبر، قلت لك ما تكسرش. هذه مش تاع بابك. يدخلوا كاع. الباب راني في عوض يماك، حل الباب. اصبري الحاجة. هاي الحاجة، روحي عند هذاك. روحي الحاجة. ناكد لكم بلي البوسطه تاعنا بتقاشر ان شاء الله. صباح الخير وليدي. نحي صباط الحاجة. صباط الحاجة، صباط. سيقنا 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 الحاجة. اصبر سيقنا سيقنا. اعطيني الحاجة. ما تحشمش تقول يماك نحي صباطها. هنا ما تحشموش. هنا سيقنا ولا سيقنا. ما عندناش حاجة مزروبه. راني مريضه وليدي، عندي الونشيش. لازم تصلي زوج ركعات. اصبر بالله فمك، بالله فمك. لازم تصلي زوج ركعات باش تخلصي. عندي الونشيش. ارواحي الحاجة، ارواحي. اصبر يا وليدي. هاي الحاجة روحي l'encaissement ان شاء الله. جابونا غير les vieux اليوم. اسمع ما نعاونكش انا، نخلص اليوم. انا اليوم عاوني. شد ارواحي الحاجة، ارواحي. ها طلعي هاي الحاجة، طلعي الحاجة. هذه من كانوا رايحين معايا. يا. بالك تراميا ويدوهم. خويا اصبر الحاج، اصبر الحاج بس. خلعت صحتك، خلعت صحتك جوزي، خلعت صحتك يا الحاجة، خلعت صحتك. هاي منا والله بلاش كيف. اصبر انت وقلبك يصبر يا ابو علام. اصبر جوزي جوزي اصبر، خليه يجوز، خليه يجوز، خليه يجوز، خليه يجوز. خلعتك صحتك وقيله. ها يحكر، خلعتك صحتك وقيله، يحكر يحكر. اصبر شوف لي بونا، خير هاكي بالله. اصبر، ما تضربوش بوسطه، اصبر يا حاج، روح يا وليدي يا وليدي. شمسو، السلام عليكم صاحبي. ما كان والو، ما كان، ما كان، لاباس لاباس الحمد لله. ديروا la voix، ديروا la voix شمسو، ديروا la voix، ديروا la voix، ديروا la voix، ديري la voix، ديري la carte. هكا ديري la voix، ديري. شوف شوف شحال عندي، شوف شوف شحال عندي دراهم. استنى يا حاجة، لا حب الله الحاج، ما تمشيش، ما تمشيش الحاج، ما يحبش الراجل. ديري شوف شحال عندي، شوف بالله شحال عندهم زادونا. يا ويا بوشعور، بالك بالك بوشعور، امشي حبش يا وليدي، حبش. خلي الحاج يروح، خلي الحاج يا وليدي. يا جماعة انا على ابليس، انا نقول لك ما تبعنيش نحيدك. stop يا والديكم، stop. واش كاين، واش كاين؟ ديروا لنا la chaîne. يا وليدي، يا وليدي، يا وليدي. هيا شوف، عاد ضرب فيها، عاد ضرب فيها. هاي la chaîne. وليدي اثبت اثبت. الونسيس الونسيس، الونسيس. هاي la chaîne هنايا. هاي الحاج، روح روح، عطيني كارت في نعاونك. اروح هذاك حقار، هذاك خلعته صحته. اصبر يا وليدي، ما حدهمش نقول. نبداو demande d'avoir parce que حيخلصوا لكم دراهم. دير demande d'avoir الاولى الحاج. شوف شحال عندي، شوف هيا هيا، شوف شحال عندي يا وليدي. شوف طبعوا طبعوا يا الراسه. اصبر شوف، انا عندك 14500 يجوا ميكاما صح. كيف شوف غلط يا وليدي، شوف شوف ماشي تاعي الحاج. قالوا يزيدوكم في التلفزيون، قالوا يزيدوكم. ما كاش دراهم، روح روح، خلي الحاج موراك. شوف ما كاش الحاج موراك. سرقوني. نعم pour prévenir كاين تلقى دراهم واحد اخرين ان شاء الله خبيناهم لكم في الخزانة من هيك، روح جيبهم طلعهم لي الخزانة من ال coffre. جبنا شوية دراهم. هيا نعم روح جيبهم. اصبروا خلاص خلاص دراهم هنا. اصبري الحاجة بالك. الحاج راني جاي. الله يبارك. هذا روح جيب الدراهم صامت بالك طاح عليا. خلعتك صحتك، ها خلعتك صحتك يا وليدي، هي خلعتك صحتك. شوفي يا وليدي، هي طلعهم نعم، طلع دراهم. اسمع شوف لي صوالح حمد. أنا ربي في les abdos عندي ثلاثة إن شاء الله. والله والله ممنوع ممنوع. هانا نعاونك يا وليدي الحاج، والو والو. هانا نعاونكم، هانا نعاونكم. ريح برك. هاكي الحاجة dépanner ب5 دراهم. ماشي dépanner، أنا شوف لي شحال عندي دراهم. دوك la voix اللي يعطيها لي كاع نعطيهم. نعم طلع دراهم يا نعم، طلع دراهم. على انا قدرت هذا، انا قدرت دراهم الدولة. يا وليدي غا تلهب معايا تشوف لي. دقيقة الحاجة، دراهم الدولة هذه. طلع شمسو عندهم في البلاك عليك. تكون هنا في ال coffre، في ال coffre. احشم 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 احشم، خلعتك صحتك. احشم يا وليدي، عندي لاكتوز يا وليدي. هيا هيا وليدي، اصبر دراهم يا ولد. هكا واش قلتي لي؟ هذوما دراري هذوما. حاجة روحي تموتي بعيد. روحي صامتة وديري بالدراهم. روحي روحي ارمي ارمي بالتليفون. واليوم طريني ثلاث بركة، غدوة طريني هذه. قادر روحك شوية، قادر روحك. وين رانا؟ تشبه تحضر غير الشوابي، يا تحضر غير الشوابي. تشبه الحاجة. شوف شحال عندي، شوف شحال عندي. وراك رايح قال لك 14500 خلاص. 14500 صامت 14 الحاجة. عطيني دراهمي. عندك 75 مليون. ما شوف لي شحال هذا. روحي شحال عندك؟ شوفي عندك 75 مليون. لا لا خلاني موحن تاع l'retraite. والله كاين تاع l'retraite، كاين 20. عجبت تاع l'retraite، كاين 20 زوجت بهم ولدي. تعطيني تبدلها دراهم كاع، تبدلها تبدلها. انت واش دخلك؟ انت واش دخلك؟ يهضر معايا من لو كان عارفك راجل. انا ماشي تخبي مرادي. اصبر اصبر جلالي جلالي اصبر. هاي وين رانا يا خويا؟ هاي حاجة، هاي نحيدك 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 نحيدك. روح. ما tu peux pas parler pas يا جماعة. فهمت؟ عطني حاجة اروح. امشي انت وحاجه. حاجة عطينا. انا جبني واحد وقعد راني قرا الطبيب انا. عطيتك هذا ولا عطيتك كرامة يا الحاجة. يا وليدي وعلى يا وليدي. ادي دراهمك ادي دراهمك ادي دراهمك. نحينا دراهمي. لا انت لا انت. روحي روحي هاي نهربوا. هم دراهمك. هاي يا حاج. اصبر. دراهمي بعد. شكرا لكم. كان هذا اخر فقره تاع ال vendredi ماشي عادي تاع هذا اليوم تاع هذه السهرة. نتمنى ان شاء الله كنا ما كناش ضياف ثقال عليكم بزاف بزاف. نعطيكم موعد bien sûr تعرفوه الاسبوع القادم ان شاء الله. بزاف هدايا، بزاف ضيوف، بزاف مفاجات، بزاف رقيص، بزاف ضحك، وخاصة ال moral يا ال moral. الى الجمعة القادمة ان شاء الله.